السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أخواتي في فيديو جديد وفصفة جديدة على قناتكم وصفات الفلالي. فإذا كانت هذه أول زيارة لكم للقناة فما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك الأحمر الموجود أسفل الفيديو، كذلك تفعلوا خاصية الجرس باش توصلوا بكل جديد فيديوهاتي. فاليوم إن شاء الله جيتكم بوصفة جديدة، وصفة لعلاج الزكام وكذلك الإنفلونزا وكذلك لعلاج السعال. فكما كتعرفوا في هذا الوقت ديال البرد كيكون عندنا بزاف ديال الأمراض اللي هي معدية ومنتقلة. فواحد الا كان مريض في الدار يعني كلشي كيتعادى من الزكام وكذلك السعال وكذلك نزلات البرد. فاليوم جيتكم بهذا المشروب السحري والرائع جدا المجرب مني شخصيا. فبالنسبه لهذا المشروب فهو صحي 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 بزاف، المكونات اللي هي طبيعيه ومتواجده في اي بيت، دائما مع الوصفات الطبيعيه اللي مضمونه. فكنتمنى انكم تجربوا الوصفه ديال اليوم اللي فعلا رائعه، واذا جربتوها ونالت الاعجاب ديالكم فما تنسوش كتبوا لي في خانه التعليقات عن الراي ديالكم في هذه الوصفه. فالوصفه ديال اليوم عباره عن مشروب كنشربوه قبل النوم يوميا، يعني مده 3 أيام او 4 أيام حتى تحسوا بالنتيجه، يعني حتى تبراو. فبلا ما نطول عليكم دوزوا على بركه الله المكونات ديال هذه الوصفه، مكونات اللي هي طبيعيه ومتواجده في اي بيت. فكما كتشوفوا معايا غادي نحتاجوا الكاس كبير ديال الماء، كاس عادي ماء ديال الصنبور، ماء الروبيني او الماء المعدني الا متوفر عندكم، كاس كبير يكون عامر. غادي نجيب كاسرول كما كتشوفوا معايا وغادي نصب فيها هذا الكاس ديال الماء بسم الله. فمن بعد غادي ندوزو لثاني مكون واللي هو مكون رئيسي واساسي في هذه الوصفه، واللي هو البن او القهوه. قهوه مطحونه تكون خالصه وتكون يعني طبيعيه، ما يكون فيها لا عطور لا حتى شي حاجه. كما كتعرفوا القهوه كتحتوي لنا على مضادات الاكسده اللي كتحمي لنا الجسم من الانفلونزا، وكذلك كتعمل كمضاد حيوي لوقايه الجسم من الامراض. فالقهوه زوينه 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 بزاف، لذلك غنعملوا هنايا معلقه كبيره ديال القهوه. غادي نحتاجوا كذلك المعلقه كبيره من الزعتر. انا هنايا استعملت الزعتر طري، نتوما يمكن لكم تستعملوا الزعتر طري او الزعتر يابس، فعلى حسب المتوفر عندكم، كل واحد على حسب المتوفر عنده. فكما كتشوفوا ضفت هنايا معلقه كبيره ديال الزعتر. فالان غادي نحرك هاد المكونات مزيان مع بعضها، نحرك الزعتر مع القهوه وكذلك مع الماء، غنحركهم مزيان وغادي نوضعهم فوق النار. كما كتشوفوا معايا غادي نوضع هاد الكاسرون ديالي فوق النار حتى يغلاو ليا مزيان، حتى تطبخ القهوه وتولي لنا هاد الماء اسود، وكذلك تطبخ لنا هاد الزعتر مزيان. فكما كتشوفوا غادي نشعل على الكاسرول ديالي فوق النار وغادي نخلي هاد المكونات يغلاو ليا مزيان مزيان مزيان، يعني يطيبوا لمده ديال 10 ديال الدقائق. يعني غنحسبوا 10 ديال الدقائق ملي يبداو الغليان، عاد غنحسبوا 10 ديال الدقائق، عاد من بعد نطفيو عليهم. كيف ما كتعرفوا اخواتي فالزعتر عنده فوائد كثيره كثيره بزاف على الجسم ديالنا وعلى صحه الجسم ديالنا. فالزعتر كيعالج لنا الالتهابات الشعبيه، وكذلك كيعالج لنا السعال، وكذلك كيعالج لنا الربو، كذلك كيساعد لنا على خروج المخاط اللي كتكون على مستوى الجهاز التنفسي، وكذلك كيقوم بتهدئه الشعب الهوائيه. فمشروب الزعتر رائع رائع بزاف. وكيتستعمل كذلك الزيت ديال الزعتر في حالة السعال أو ضيق الصدر، يعني كيتدهن به الصدر ديالكم مزيان مزيان، فهو رائع بزاف. فكيعالج لنا نزلات البرد، وكذلك كيهدئ الشعب الهوائية. الزعتر كذلك كيعالج لنا الإسهال، وكذلك كيساعد على طرد الغازات اللي كتكون في المعدة، وكذلك على مستوى الأمعاء، وكذلك كيمنع لنا التخمر، وكذلك كيساعد في سرعة الهضم. فهذه كلها فوائد للزعتر، الكثير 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 منها. انا ذكرت لكم فقط بعض فوائد الزعتر. كيف ما كتشوفوا فهو الخليط ديالنا من بعد ما غلا، كما كتشوفوا خليته غلا لمده ديال 10 ديال الدقائق. الان زولته من فوق النار كيف كتشوفوا. فهو الخليط ديالنا من بعد ما كيغلى كيطلق لنا القهوه مزيان، وكذلك كيطلق لنا الزعتر في هذا الماء هذا كيولي اللون ديالو اسود. الان غادي نجيب كاس
وغادي نجيب كذلك مصفاة، غادي نوضعها فوق هذا الكأس. مصفاة من الضروري انها تكون مصفاة العيون ديالها رقيقة جدا باش البقايا ديال القهوة ما يكونوش لينا في هذا المشروب هذا. الان غادي نصفي الخليط ديالي، غادي نصفيه في هذا الكأس هذا بسم الله. فكما كتشوفوا معايا غادي نصفي الخليط ديالي، غادي نعمر به هذا الكأس هذا. الان غادي نفرغ هذه البقايا ديال القهوه وكذلك البقايا ديال الزعتر، وغادي نوضع المصفاة مره اخرى. فبالنسبه لثاني حاجه غادي نحتاج في هذه الوصفه هذه وهي عصير ديال نصف حامضه، زولت ليها العظومه ديالها وغادي نوضع المصفاة باش ما تسربش ليا العظومه ديال هاد النصف حامضه هذه. واخا راه زولتهم كما كتشوفوا غادي نعصر هاد النصف حامضه في هاد الكأس ديال القهوه والزعتر، نصف حامضه كامله غادي نعصرها في هذا الكاس هذا. فكما كتشوفوا معايا غادي نزول هاد المصفاة هذه، وغادي نجيب الان ثالث مكون واللي هو مكون رئيسي في هذه الوصفه وضروري ضروري جدا. فغادي نحتاج كذلك العسل الحر. انا هنا عندي عسل حر بالزعتر، فضروري انه يكون عسل حر، يعني عسل خارج من بطن النحله، ما يكونش عسل السكر. فإذا ما عندكمش عسل الزعتر استعملوا فقط عسل الليمون، فهو متوفر في الاسواق وكذلك الثمن ديالو ما غاليش بزاف. غادي نضيف 2 ديال المعالق كبار من العسل. كما قلت لكم انا عندي هنا عسل الزعتر حقيقي وحر. فإلا بغيتوا الوصفه تنجح معاكم ضروري تستعملوا العسل الحر. الا استعملتوا عسل السكر ما غاديش تنجح لكم الوصفه، فضروري انه يكون عسل حر خالص. فكما كتشوفوا غندير 2 ديال المعالق كبار عامرين مزيان من هذا العسل، وغادي نحاول نحركهم مزيان في هذا الخليط هذا. غنحركهم مزيان حتى يذوب ليا هذا العسل مزيان في هذا المشروب ديالنا. كما كتشوفوا غادي نحركوه مزيان مزيان مزيان. فكيف ما كتشوفوا معايا كنحصلوا على دواء منزلي طبيعي بمكونات اللي هي طبيعيه، مضاد حيوي يعني طبيعي، غتعملوه في البيت ديالكم بركه من كثره الادويه اللي كتخرج لنا على الجسم ديالنا. فهذا هو الدواء اللي حضرت معكم اليوم، رائع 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 بزاف. كنتمنى انكم تجربوه سواء لوليداتكم الصغار اللي هما مرض او كذلك الناس الكبار، فهو رائع رائع بزاف. هذا الدواء هذا عطاتو لي حماتي وفعلا رائع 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 بزاف. نتمنى انكم تجربوه. كيساعد على انخفاض درجه الحراره اللي كتكون لنا على مستوى الجسم، وكذلك كيساعد لنا في علاج الزكام وكذلك علاج نزلات البرد وكذلك علاج الكحه والربو والسعال الحاد. رائع بزاف لجميع انواع الامراض، فهو زوين بزاف. نتمنى انكم تجربوه، فاكيد الا جربتوه ما غاديش تستغناو عليه لانه فعلا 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 رائع وكيستحق التجربه. فبالنسبه لهذا المشروب هذا غادي تشربوه يوميا قبل النوم. قبل النوم غادي تعملوا هذا المشروب هذا وغادي تشربوه هو سخون. غادي تشربوه وغادي تغطاوه مزيان وما تشربوش من وراه حتى شي حاجه، لا ماء لا حتى شي حاجه، يكون اخر حاجه غادي تشربوها وغادي تنعسوا. وغادي تغطاوه مزيان وتلبسوه مزيان باش تعرقوا يعني جميع السموم اللي كتكون في الجسم كتفرز لينا مع العرق. ان شاء الله غادي تجربوا هذه الوصفه هذه وغتشكروني عليها. فعلا رائعه رائعه في علاج جميع الامراض وكذلك نزلات البرد. زوينه زوينه بزاف. بالنسبه لهذه الوصفه غتداوموا عليها 3 ديال الايام او 4 ايام حتى تلاحظوا الفرق. ان شاء الله من اليوم الاول اللي غتعملوا فيه هذه الوصفه غتلاحظوا الفرق. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون خفيف ظريف على قلوبكم وتكونوا كتستافدوا معايا في الوصفات اللي كنقدم لكم. كنتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون في متناول الجميع وكذلك تجربوها وتكتبوا لي في خانه التعليقات. فكنتمنى انكم تكونوا كتستافدوا معايا. كنتمنى كذلك انكم ما تبخلوش عليا باشتراك في القناه ديالي وكذلك ما تبخلوش عليا بجام وكذلك بتعليقاتكم الزوينه اللي كتشجعني. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم بزاف. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.